قال الشاعر: يا نفس أبو سلمى جليد العفيفة، يا نفس أبو سلمى جليد العفيفة، يكفيش يا نفسي من الهم كافي، عاشمة نومس وبطنه نظيفة، من ويش يا نفسي عسى الله يخافي، ومن هانته بطنه كله كشيفة، يمشي مدني مثل كلب الملافي، ماشي من الدنيا حسيفة، وكل مخلوق وله عمر وافي، مات المهلهل والزناتي خليفة، وعاش فيها الذيب سرحان حافي. الفقر من عز النفوس الشريفة، والجوع من شيمة سباع الفيافي، كم لي معاني من عيال سخيفة، وجور ولا من سنين العجافي، يكتم من الصرخات ما هي عنيفة، واضحك وجرحي تحت الأضلاع خافي، وهمي دموعي ذي تسابق ذريفة، أسويت منها الحرايق مطافي، وتشوق أشواق عضات المريفة للغيث من بعد الجفا والجفافي، واخرج من الآهات روحها ظريفة، تلقى احترامها لنفوس النظافي، واخرج من الآهات روحها ظريفة، تلقى احترامه للقلوب النظافي، واصبر على أصحاب النفوس الضعيفة دي سبروا قطع العرا والقوافي، ضيف لا شاف الجفا من مضيفة، يضويه من زاد الفسول العفافي، واحلق لضيفي في مواعي نظيفة، واشرب محقا واسقي الضيف صافي، صاحبي صاحبني بدرعه وسيفه، وصاحبي صاحبني متاهي عوافي، يا بارق الليل هلا ما من قنيفة، كملي على نار المعازيب دافي، أو عاد شي فوق الكواكب وظيفة، حتى ولو حراس بوب المشافي، ما كوكب الدنيا يجعل له خسيفة، قد قسموها أملاك لأهل الكوافي، يقولوا عن سسبيل واصحاب قيفة، قد اكتشفنا السر ذي كان خافي، حنفة وصحبة حنيفة، هذه تواقيعي وهذا اعترافي، جزاكم الله خير يا أهل الصحيفة، عليكم التوزيع وأنا القوافي، والسائر هو يقول.